السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة تانية في كيس اوف ساينتفك ريسيرش كورس. المحاضرة النهاردة مختلفة، أنا حبيت أعمل ريفيجن مراجعة وكمان نحل مشاكل خاصة بسكوبس قابلتنا، وحابب أنبه هنا الناس اللي مش معانا على جروب التليجرام. يفضل طبعا جروب التليجرام، يعني لو في حد عنده مشكلة أو حاجة بنجاوب عليه. طيب، سكوبس هو حاجة مهمة جدا، يعني مش جاست تاسكس بتسلموها يا جماعة، لأ مهمة وسكيل مهارة لوحدها كده في البحث العلمي اسمها سكوبس. فلو في أي مشكلة ما تخطاهاش، لأ لازم أفهمها وأدركها بشكل كبير. طيب، احنا تعالوا كده، عايز يعني نرجع تاني ونشوف احنا فين اصلا. احنا اصلا يا جماعة في شابتر 3 في ريسيرش تولز والترمينولوجي، احنا في البرانش بتاع الداتا كولكشن، وحابب انبه ان احنا بعد ما هنخلص ده ازاي نجيب داتا بشكل كبير. هنتكلم على tools for writing, tools for reference, tables of figures، واخيرا كده advanced topics. دي هتبقى سلسلة لحاجات advanced. ففي حاجات انا مخليها للبوينت دي او السلسلة دي. طيب تعالوا كده، احنا في الداتا كولكشن اهو، احنا كنا خلصنا التكنولوجي. في الداتا كولكشن احنا خدنا كذا حاجة، خدنا جوجل سكولرز وساي هاب، وخدنا ايجيبشن نولج بانك للناس اللي هي ستيل انا اكتشفت مش مسجلة على بنك المعرفة المصري، ويعتبر خلصنا سكوبس. انا واخد كل حاجه بالتفصيل لان دي المواقع اللي هي هتساعدني ان انا اعمل scientific research بشكل افضل. فمهم جدا ان انا كل حاجه من دي اتقنها. تمام كده. طب تعالوا نشوف سكوبس ريفيجن ونشوف ايه المشاكل اللي قابلتنا. طيب تمام، احنا اتكلمنا على سكوبس وان هو داتابيز وبيعتمد على مجالات رصينه، فخلاص اعتقد دي واصله لكم تمام. طيب، introduction journal ranking. النقطة الأولى بقى حتة سكوبس account، في ناس كتيرة جدا عندها مشاكل فيه. طيب الموضوع يا جماعة بسيط وسهل جدا. أولا جاست بس عشان الناس اللي بتتابع كتير، فكرة إن أنا ألاقي بريفيو دي، يعني إيه بريفيو؟ بري ما قبل الفيو الأساسي، يعني دي يبقى إذا أنا هنا مش أصلا في الفيو أو في السكرين الرئيسي بتاع سكوبس. طيب تمام، ده مبدئيا. طيب يا عبد الله، احنا عندنا مشكله، مش عارفين نسجل، مش عارفين ندخل في فيتشرز كتير من اللي انت عمال بتتكلم فيها اصلا مش ظاهرة. طيب انا قلت الايكون او المبنى الصغير ده، لو احنا ضغطنا عليه هيلاقي بوكس كده بيقول سجل بالانستتيوشن بتاعك علشان تحصل على الفول فيرجن بتاع سكوبس. تمام. طيب يبقى انا تاني في كده الفول فيرجن اللي فيها كل الفيتشرز اللي انا عمال بشرحها، امتى هتظهر لي؟ لما اسجل بالانستتيوشن بتاعي. انا قلت لكم ان انا ممكن، او يعني فيها يور انستتيوشن، انا سجلت ممكن بايجيبشن نوليدج بانك للناس اللي هي في مصر. طيب، انا قلت ايجيبشن نوليدج بانك مثلا. طيب في ناس عندها مشكلة في Egyptian Knowledge Bank. طب ما تجيب الايميل، لو يعني انت مش عارف تسجل اصلا على بنك المعرفة المصري، هات الايميل بتاع صديقك او اي حد قريبك يعني في التعليم العالي. هتقدر ان انت خد الايميل بتاعه والباسورد وخش وسجل. جاست هضغط عليها هيقول لي ايه الانستتيوشن اكتبه، هكتب اي كي بي Egyptian Knowledge Bank، هيظهر لي هتك عليه اكتب ايميل والباسورد بتاعك او بتاع غيرك لو انت عندك مشكلة فيه. طب ده حاجة. الحاجة التانية ان انت تكتب الجامعة بتاعتك، انا طنطا يونيفرسيتي، يبقى من هنا بكتب طنطا يونيفرسيتي، وبكتب الايميل بتاعي والباسورد، وبيعمل لي بيبعت لي على الايميل الجامعي، واللي هو غالبا يعني معظم الناس اللي في مصر هو اوتلوك. طيب لو انت بره مصر طبعا، او في يعني whatever الجامعي، برضه هتكتب الجامعة بتاعتك، واكيد مسجل على سكوبس. تمام، لان سكوبس كل الجامعات تقريبا والمراكز البحثية بتبقى شغالة عليه او مسجلة عليه. طيب يبقى ده كده فكرة. هنا ليه؟ علشان ان انا احصل على الفول فيرجن اللي انا هستخدمها في الحاجات اللي عبد الله بيشرحها. طب تعالوا للحته كرييت اكونت، وهنا قلنا من خلال الاكاديميك ميل او الجيميل. الحته دي انا قلت ان انا اشرح لكم حاجه كده في الادفانسد خاصه بالداشبورد. يعني ايه ان انا يبقى عندي اكونت، والاكونت ده عندي اكونت، واقدر ان انا اضيف الابحاث بتاعتي والاسم بتاعي والباحثين اللي انا بتابعهم. دي حته كده انا لسه ما اتكلمتش فيه. تمام. يبقى دي البوينت بتاعت البريفيو، والمشكله دي اعتقد اتحلت، وان شاء الله مش هيبقى فيه اي مشكله تاني. انت عندك يعني مشكله في الايميل بتاعك، حط اي ايميل صديق ليك او قريب، او حد يعني قريب منك، حط الايميل بتاعه والباسورد.
بس سهل خالص. تمام، يبقى انا فيا الانستتيوشن هضغط عليها يقول لي اسم الانستتيوشن، هحط الايم مثلا ايجيبشن نوليدج بانك، هضغط عليها اكتب ايجيبشن اي كي بي، اضغط عليها اسجل الباسورد الايميل والباسورد بتاع ايجيبشن نوليدج بانك، بس هلاقي نفسي في الفول فيرجن. تمام كده. تمام. طيب الحاجة التانية سكوبس از ريسيرش انجن، كمحرك بحثي. ولما اقول كمحرك بحثي فانا بتكلم ان انا هقارنه على حاجه زي سكوبس، زي قصدي جوجل سكولر. طيب يعني دلوقتي متيقنين 100% ان سكوبس هو افضل بكتير من جوجل سكولر. ليه؟ اول حاجه فكره الابحاث هنا يعني موثوق منها رصينه، وباكد على النقطه دي كتير. تاني حاجة الفيتشرز بقى في سكوبس كتيرة جدا يعني، ومميزة جدا، وحاجات كتيرة جدا هتسهل عليا كباحث. طيب الناس بتلجأ ليه الجوجل سكولر؟ أسهل، جاست بس اللي هو حاجة سهلة خالص كأني ببحث على جوجل، فالموضوع سهل. بس جاست بس النقطة دي يا جاست بس. لكن فكرة دلوقتي احنا لو اتعلمنا سكوبس خلاص احنا هنركز على ده، في ان احنا نحصل على الداتا اللي احنا عايزينها. احنا هنا في البرانش بتاع داتا كولكشن، ازاي ان انا اجمع ابحاث في الحتة اللي انا عايزها واللي انا عايز اشتغل فيها ريسيرش. تمام. طيب قلنا فكرة الجورنالز دي كده في الحتة بتاع السورسز، المصادر بتاع سكوبس بيعرضها بشكل كويس، وخدنا هنا، ودي تاني مرة احنا خدنا النقطة دي قبل كده في جوجل سكولر. هنا دي تاني مرة ان انا ازاي احدد التخصص البحثي الدقيق بتاعي. يعني لو انا حد جاست في كيمياء، لو انا حد ماركتير يعني بتاع ماركتينج، عايز اشوف الابحاث اللي في الماركتينج، في الليدرشيب، في اي حاجه، في تخصصات علميه ادبيه. فبالتالي انا مش عارف إيه التخصصات اللي جوه واختار ايه. فبالتالي كان دي نقطه مهمه. والثلاث حاجات الخاصه بالديكومنتس والاوثرز والافيليشنز، فدي في السيرش ان انا ابحث عن ديكومنتس او ابحث عن اوثرز او ابحث عن مراكز او مؤسسات بحثيه. فدي اعتقد ما فيهاش مشكله، واحنا اجزمنا ان سكوبس حاجه مهمه جدا ليك كباحث تشتغل عليها. تمام. في حاجات كتير تاني ادفانسد، بس جاست انا واخد السلسله دي واحده واحده، واتمنى ان مفيش حد يكون موجود هنا الا بجد ما يكون مش بس شاف السلسله، لا هو اوريدي وصل لمستوى انه خلاص معاه التوبيك بتاعه وفاهم كل اللي اتقال قبل كده. في المحاضرات ماشيه بتمهيد تسلسل واحده واحده، ومش كل المعلومات، وده انا قلته قبل كده من شابتر 1، مش كل المعلومات بقولها في نفس المحاضرة لنفس الحاجة، لا. يعني بهيئ عقلك كل مرة ان هو يستقبل حاجة ادفانسد اكتر. تمام. طيب اخيرا بالنسبة للسكوبس statistics اتكلمنا فيها كتير. سكوبس statistics يا عبد الله يعني احنا ما فهمناش، في بعض الناس ما فهمتش انا عايز اوصل لايه. طيب احنا اتفقنا ان اللي جاي هنا فهو خلاص راجل او حد يعني في تخصص معين، عارف السبيسيفيك توبيك بتاعه، اللي هي الحاجة الجديدة، اللي هو يعني حاجة very specific. تمام. طيب فانا دلوقتي عارف المجال بشكل عام والحتة اللي انا فيه. انا مثلا يعني في الخلايا الشمسية مثلا. طيب في الخلايا الشمسية اللي هي مثلا هنشتغل على الخلايا الشمسية ان احنا نحسن كفاءتها ومش عارف ايه. فبالتالي هنا فكرة ان انا احلل او استخدم الايكون بتاع analyze الداتا، ان انا مثلا عايز جزء في البحث بتاعي ان انا اشوف انهي مادة افضل دلوقتي ان انا اشتغل عليه، انهي مادة افضل حاجة جزء بس من المجال، مش ان انا احدد التوبيك كله اصلا. يعني أنا المفروض اللي هنا انا مش بخاطب حد لسه هيختار توبيك ليه، احنا بنتكلم ان السبيسيفيك انت اوريدي اصلا خلاص حددت المجال، يعني بناء على المحاضرات اللي فاتت والتاسكس اللي كانت بتتبعت. طيب فبالتالي هنا بقى هنشوف. طيب تعالوا مثلا ندي اول حاجه، لو انا معايا فيكسد ريت، لو انا شفت الدوكيومنتس الموجوده انا بحلل الداتا اللي عن الموضوع اللي انا مختاره. طيب فانا لقيت ان انا مثلا في ماده معينه انا هشوف جزء من البحث، لقيت فيكسد ريت، يعني الناس كل سنه في 1000 باحث، يعني 1000 بحث، يعني مثلا نفترض ان 1000 باحث بنشوف في كل سنة 1000 باحث بينشر في المجال. فخلاص تمام بقالنا 10 سنين كده، اوكي حلو مفيش مشكلة. ده معناه ان المجال يعني ستيل فيكس، يعني هي فيكسد ريت يعني معدل ثابت، لكن برضو اللي هو فيكسد او حاجة على ارض الواقع كويسة جدا. اوكي يبقى انا عاجبني جاست بس ان انا اعرف دي. طيب لقيت الحاجة التانية exponential growth. يعني ايه؟
ودي المقارنة بين 1 و2. ان انا المادة التانية دي مثلا اللي احنا اديناها المرة اللي فاتت البروفيسكايد، لقيت ان انا خلال 5 سنين ناس كلها رايحة عليه، اللي هو بين قوسين كده بنسميه زي ترندنج الفترة دي في المجال او في التخصص بتاع. لقيت كل سنة، لو احنا بنتكلم مثلا قعدوا 10 20 سنة مثلا 500 باحث مثلا يعني عمالين بينشروا، مرة واحدة ال500 دول بقوا 1000، السنة اللي بعدها بقوا 2000، بقوا 3، بقوا 4. لأ، ده موضوع، ده واضح إن في سكك كتيرة اتفتحت هنا. فبالتالي هي فكرة لو أنا لقيت exponential growth يعني إيه؟ يعني مرة واحدة الناس ماشية بريت معين مرة واحدة قام طالع. فإذا يبقى أنا هاخد indication إن الحتة just بس an indications ليك، مش إن أنت يعني تتابع وتشوف وتجرب عادي وعلى حسب التخصص بتاعك. ومحدش يحكم بالشرح بتاعي في التوبكس اللي أنا اخترتها، لأن أنت لازم هتجرب، أنت لازم هتخش إزاي في المجال بتاعك. اقعد اكتب كذا توبك مثلا، هتحضر مادة، فانا عايز اكتب الماده اهي، هكتبها في الكي ووردز، وهكتب طريقه تحضير الاولى، وهكتب طريقه تحضير التانية، وطريقه التحضير التالتة، واقعد اقارن اشوف الناس رايحه فين في الحته دي. في حته مثلا لو انا بكتب ريفيو، تمام، طيب انا عايز اقول يا جماعه ان خلال الفتره دي، خلال اخر 3 4 سنين ناس كتيره راحت البتاع دي، الماده دي ترندنج جدا، الطريقه دي واعده جدا، بروميسنج جدا. طب انا ممكن اخد decision او اكتب الجمله دي بناء على ايه؟ بناء على الشارت بتاع الاناليسز للداتا. ليه؟ انا لقيت فعلا ده، وممكن استعين بيه بريفيوز عادي في الريفيو، اخد الشارت ده واستعين بيه، اقول واقعد اقارن بين كذا ماده، اقول فيه لا واضح ان في زياده آه، غير طبيعيه، او الماده دي بروميسنج جدا الفتره دي، او ان انا ابدا اشوف ليه اصلا في الريت ده السريع ده. اخش واشوف ابحاث، الاقي ان، ولما اقرا هلاقي ان فعلا الماتيريال ظهر ليها خصائص او كان في مشكله وتم حل المشكله دي. طيب اخيرا the rate of publication decreases، لقيت عدد الابحاث باستخدام طريقه معينه مثلا. انا هنا تاني بتكلم في جزء من ايه، من الموضوع بتاعي، حتة كده في الحلقة البحثية بتاعتي. كنت أنا بدي مثال للتيمز البحثية بتاعتي في الحتة دي، بقول لهم شوفوا طرق التحضير مثلا، ولو لقيتوا حاجة بتقل فخلاص يبقى دي الناس ما عادتش متجهة للمجال ده، هعمل تعديل على مادة أنا خلاص أصلا مختار مادة معينة، فأنا عايز أعمل لها موديفيكيشن أو تعديل، هضيف لها حاجة، يعني هعمل كومبوزايت، بدل ما هي مادة هحط لها ريشيو من مادة تانية. فانا عايز اختار افضل حاجه، فدي جاست تول، جزء بسيط من الموضوع، ان هو يساعدك بسهوله جدا من غير ما تقعد تقرا كتير، لا على طول. بعد كده ان انت تبقى اللي هو جاست بكستمايز الايفورت بتاعك، ان انا بسهل، انت كلنا هنشتغل، بس فكره ان ازاي ان انا اشتغل بطريقه سمارت، بدل ما اجهد نفسي في حاجات كتير، لا من خلال كام ضغطة كده على سكوبس خلاص انا عرفت الدنيا ماشية ازاي، وخلاص هتساعدني في اختياراتي للتفاصيل الداخلية للمشروع بتاعي، مشروع البحث، سواء بيبر او سواء ريفيو. بس كده يعني ده كده يعتبر كل حاجة اتقالت لي عن سكوبس. ان شاء الله يعني ما يبقاش في اي مشكلة تاني، والحلقة الجاية نبدأ في يعني التول الجديدة في الداتا كولكشن. شكرا لكم.